Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walillahi alhamd. Allahu Akbar kabira. والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله الملك المنان القوي العظيم السلطان الواحد الأحد المعبود المستعان أحمده حمدا كثيرا طيبا يملأ الميزان وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تنزه عن الأنداد والأولاد والأعوان وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله المؤيد بالحجة والبرهان صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ما لمع القمران وتعاقب الملوان الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد أما بعد فأيها الناس إن يومكم يومكم هذا يوم أعظم الله قدره وأفاض عليكم فيه من النعم ما يوجب شكره جعله عيدا لما أتيتم قبله من فريضة الصيام وأباح لكم ما منعتم في صيامكم من نحب والشراب والطعام فاعبدوا الله سبحانه وتعالى الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وقد قال رسول الله قد قال الله سبحانه وتعالى ولتكمل العزة ولتكبروا الله على ما هداكم وذلك على ما أولانا من العيد بعد انقضاء شهر رمضان ورزقنا فيه من البركات والسرور ما حق البوادي والعمران الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر لله الحمد وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد عباد الله كلوا واشربوا ولا تكونوا من المسرفين وتجملوا في العيد بما أحله الله لكم ولا تكونوا من المعتدين وأدوا الصدقة صدقات فطركم وكفروا الله على ما هداكم واذكروه بالطاعات وترك المنكرات وزينوا قلوبكم وأعمالكم بالمراقبة والتقوى فقد قال الله سبحانه وتعالى ولتكبروا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائركم ولسائر المؤمنين الله أكبر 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 لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وآله وأصحابه وزوجاته وبناته وسائر أمهات المؤمنين وسائر الصحابة أجمعين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. مروي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر وأشدهم في أمر الله عمر وأصدقهم حياء عثمان وأقواهم علي وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة وحمزة أسد الله وأسد رسوله رضي الله تعالى عنهم وعن سائر الصحابة أجمعين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وأصلحهم وأصلح ذات بينهم واجعل في قلوبهم الإيمان والحكمة وثبتهم على ملة رسولك وأوزعهم أن يذكروا نعمتك التي أنعمت عليهم وأن يوفوا بعهدك الذي عاهدتهم عليه. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. اللهم اظهر في ارضنا باكستان زينتها وسكنها ولا تحرمنا بركة ما اعطيتنا يا ارحم الراحمين. اللهم انصر المستضعفين من المؤمنين في كشمير وفي فلسطين وفي بورما وفي كل مكان يا ارحم الراحمين. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم الى اهل الحق سبحانك انهم طغوا وبغوا واظهروا في الارض الفساد فصب عليهم يا رب صوت عذاب فصب عليهم يا رب صوت عذاب. اللهم اهدمهم وزلزلهم اللهم دمر ديارهم اللهم شتت شملهم اللهم انزل عليهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر ولله الحمد. اللهم لا تدع لنا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا دينا الا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. عباد الله رحمكم الله اتقوا الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العزيز الجليل يذكركم وادعوه يستجب لكم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأهم وأكبر والله يعلم ما تصنعون.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, wa lillahi alhamd.